أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आइए इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमद बारी तआला